السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية أو عن طريق لم شمل عائلي. إذن هناك تساؤل مهم يطرح، سوف نتطرق له في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف الإخوة والأخوات هو الفرق ما بين الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي والهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة بأنه كلتا الحالتان تمكن للشخص المعني بالأمر أو المهاجر الذي هو مقبل على الهجرة إلى أمريكا، وبالطبع هو مقدم ممكن على نوع من فيزا الهجرة سواء لم شمل عائلي أو قرعة عشوائية أمريكية، بأنه ممكن أن يستفيد أولا من التحصل على الإقامة الدائمة بأمريكا عندما يدخل إليها بصفة قانونية، وبالطبع هذا يتمثل في الحصول على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. هذه البطاقة بالطبع مميزاتها مهمة، يستفيد منها المهاجر سواء دخل عن طريق القرعة الأمريكية أو دخل عن طريق لم شمل عائلي، وتعطيه للمهاجر كامل الصلاحية للتنقل بالولايات المتحدة الأمريكية من ولاية إلى ولاية أخرى بدون عرقلة وبدون مشكل. وبالطبع ممكن لهذه البطاقة الخضراء التي سوف يتحصل عليها سواء الذي هو هاجر عن طريق القرعة أو هاجر عن طريق لم الشمل العائلي من الاستفادة من مستحقات مهمة، من ضمنها خدمات مختلفة نعتبرها كحقوق عيش كريم، وهنا تشمل الحق في الأعمال، الحق في السكن، الحق في أخذ المساعدات، وهذا بالطبع يأتي ما بعد الإقامة بمدة بالولايات المتحدة. كذلك ممكن الاستفادة من الحق في فتح حساب بنكي، الحق في التمدرس، الحق في الاستثمار داخل الولايات المتحدة، الحق في كذلك التكوين المهني إذا أراد أن يدرس على مهنة، الحق في شراء سيارة، الحق في شراء عقار، وهناك العديد من الحقوق المهمة والمستحقات المهمة التي وضحنا بأنها حق للمهاجر سواء دخل عن طريق الهجرة بالقرعة الأمريكية أو عن طريق الهجرة بلم شمل عائلي. ليس هناك من فرق في التمتع بالحقوق المعيشية بأمريكا ما بين هذا المهاجر والمهاجر الآخر. إذن هنا نؤكد على المهاجر الذي مثلا هاجر بالقرعة الأمريكية والمهاجر الآخر الذي هاجر عن طريق لم شمل عائلي من طرف الأهل المقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط قد نجد بعض الفرق الطفيف في بعض الحقوق والمميزات والتي ممكن أن يتمتع بها المهاجرين الذين لهم صلة بكلتا الحالتان، سواء بالدخول عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية أو الدخول عن طريق لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة. وللتأكيد بالنسبة للمميزات التي ممكن أنها تخدم كلتا الحالتان الاثنان ما بعد الحصول على الجرين كارد، هناك حصول على أو طلب حصول على الجنسية الأمريكية. يحق للمهاجر أن يقوم بطلبها عندما يقوم لفترة قانونية بالطبع موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والتي تبلغ مدة 5 سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد. كذلك هناك مميزات أخرى مهمة يستفاد منها في كلتا الحالتان، وهي أن يقوم المهاجر
سواء عبر يعني القرعة أو لم الشمل العائلي. بالطبع هنا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل الأهل وكذلك الزوج أو الزوجة، ودائما نؤكد على الدرجة الأولى والدرجة الثانية من الأقارب أو العائلة، وكذلك لا ننسى الأبناء والوالدين والإخوة. هؤلاء بالطبع مخول للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء دخل عن طريق القرعة أو دخل عن طريق لم شمل، أن يقوم بلم شمل هذه الفئات من العائلة. وبالطبع هنا على حسب ظروف هذا المهاجر بالولايات المتحدة، هل لديه الجرين كارد، هل مثلا تحصل على الجنسية الأمريكية. إذا بالنسبة للهجرة في كلتا الحالتان لهما نفس يعني المسار والحياة العملية والمعيشية بالولايات المتحدة الأمريكية، وممكن أن يتمتع الجميع بما هو مطلوب وموجود بأمريكا من حقوق مهمة يتمتع بها كل مهاجر جديد دخل عن طريق القرعة أو دخل عن طريق لم شمل عائلي. وبالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية فهي تستقبل سنويا كما هائلا ومهما من هؤلاء المهاجرين من أنواع الفئات التي ذكرناها لكم، وتمنح أعداد مهمة من التأشيرات على مستوى العالم، وهناك ملفات متعددة تقدم في هذا الشأن. من ضمن هذه يعني الفئتان فئة سوف تشمل يعني لم الشمل العائلي تقدم داخل الولايات المتحدة الأمريكية من طرف المهاجرين لأهلهم أو عائلتهم، وكذلك هناك هجرة عن طريق القرعة الأمريكية. وبالطبع هذه الفئة هي في شكل آخر، وبالطبع تقدم ممكن خارج الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك إجراءاتها تمر بمركز كساسي بالولايات المتحدة. وعندما تتم إجراءات المعني بالأمر ونفرض أنه تحصل على الفيزا بنجاح، هنا يخول له قانون الهجرة الأمريكي الدخول بهذه التأشيرة أي فيزا القرعة الأمريكية، وسوف يتحصل على الإقامة الدائمة. والإقامة الدائمة بالطبع هي تعنى بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. إذا هنا كلتا الحالتان سواء مهاجرين بالقرعة الأمريكية أو مهاجرين عن طريق لم الشمل العائلي، الكل سواسية والكل سوف إن شاء الله يتحصل يعني على الإقامة الدائمة أو ما يسمى بالجرين كارد. هذا كله ما بعد إتمام الإجراءات خارج الولايات المتحدة لدى السفارة الأمريكية. ننتقل إلى نقاط مهمة للتأكيد عليها. كل من هم مقدمون على القرعة الأمريكية أو مقدمون على الهجرة بشكل آخر، وللتأكيد المتزوجين من هؤلاء الفئات قد تخدمهم الهجرة إلى أمريكا، سواء لديهم أبناء أو ليس لديهم أبناء، سواء يعني أعمارهم فوق أو تحت 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، فالكل يستفيد من قانون يعني الهجرة إلى أمريكا والدخول إليها بشكل قانوني وبشكل محترم، رغم الذي يلم أو يلم شملهم يدخلون إلى أمريكا بعد تقديم ملفاتهم بأمريكا وينتظرون. تختلف بالطبع يعني الفئات، تختلف الفئات من فئة إلى فئة أخرى، وهناك أنواع تأشيرات كذلك مختلفة تتعلق بلم الشمل العائلي، فهذا يظل ثابتا في المستحقات والحقوق التي يتمتع بها كل من هو مقدم أو مقدم له ملفه للهجرة عن طريق يعني العائلة. وسوف نجد بأنه قد يلقى كل الأشياء المهمة التي هي يبحث عليها المهاجر من إقامة دائمة محترمة وعمل واستقرار إلى غير ذلك. وكذلك هذا نفسه يسري على الذين يقومون بالتقديم على القرعة الأمريكية، وبالطبع التقديم على القرعة الأمريكية تتبعه
يعني نتائج تقوم بإصدارها وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي. وفي حالة أن هذا الشخص الذي قدم على القرعة أو هؤلاء يفوزوا بالقرعة ويتمموا الإجراءات، هنا إن شاء الله ممكن الحصول على الفيزا. ممكن لهم أن يجدوا أشياء مهمة تخدم مسار مستقبلهم بالولايات المتحدة. لهذا ننصح كلتا الحالتان، سواء أنتم مهاجرون عن طريق القرعة أو أنكم مهاجرون عن طريق لم الشمل العائلي، لازم الاشتغال على ضبط أوراقكم وظروفكم على كل الأصعدة من البداية إلى النهاية. وبالطبع الحياة تستمر عند وصولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وسوف تجدوا كل ما هو مهم ومحترم لكم من الألف إلى الياء. فقط يجب أن نضمن الاستقرار، وهو مضمون باحترام إقامتكم القانونية يعني بالجرين كارت بالولايات المتحدة. ثم من بعد إن شاء الله ممكن أنكم تقوموا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. ويجب دائما استغلال المميزات المهمة التي تتبع بمراحل يعيشها المهاجر الجديد، سواء دخل عن طريق يعني القرعة العشوائية الأمريكية أو عن طريق لم الشمل العائلي. وللتأكيد الأهداف هي واضحة لكل مهاجر عن طريق هذه الفئات التي ذكرناها لكم ووضحناها لكم. ولازم استغلال الفرص، والفرص هي متاحة لكم جميعا، وهذا معاش في أرض الواقع وسوف تعيشونه بالملموس، لأنكم بالطبع دخلتم بطريقة قانونية، هجرة قانونية تخدم الكل بدون استثناء، سواء أنكم قد قدمتم على الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي أو أنكم قدمتم عن طريق يعني الهجرة بالقرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر القناة. مرحب بكم جميعا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.